السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله أحبابي في الله في برنامجكم الأسبوعي درر من سور. واليوم معنا سورة عظيمة من سور القرآن، وهي خامس سورة من السبع الطوال. هذه السورة هي سورة مكية نزلت على قلب النبي عليه الصلاة والسلام جملة واحدة، ومعها 70,000 ملك يشيعونها. أحبابي، وسميت هذه السورة بسورة الأنعام لذكر تفاصيل الأنعام فيها. ومقصد هذه السورة العظيمة هي تحقيق التوحيد ورد شبه المشركين، فأعظم شيء يكون على قلب العبيد هو تحقيق التوحيد. سورة الأنعام ترسخ فينا التوحيد وترسخ فينا أركان العبادة الثلاث: المحبة والخوف والرجاء. فبدأت هذه السورة العظيمة بحمد الله والثناء عليه الذي يستوجب محبة الله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وختمت هذه السورة العظيمة بالخوف والرجاء: إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. الله عز وجل يقول في سورة الأنعام: وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار. الله يعلم ما نقترفه من الذنوب في ليلنا وفي نهارنا. من أجل ذلك أخي، لا تنظر إلى صغر المعصية، ولكن انظر من تعصي، إنه الله تبارك وتعالى. قال ابن القيم: الذنوب جراحات، ورب جرح أصاب مقتل، وما ضرب عبد بعقوبة أعظم من قسوة القلب، وأبعد القلوب من الله القلب القاسي. قال القائل في ذلك: رأيت الذنوب تميت القلوب، وقد يورث الذل إدمانها، وترك الذنوب حياة القلوب، وخير لنفسك عصيانها. آية عظيمة في سورة الأنعام ذكر بها نفسك حين يضعف قلبك، قلها لنفسك حين يغلبها الهوى وخواطر السوء. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. حفظها القرآن للنبي صلى الله عليه وسلم في 3 مواضع عندما أريد على دينه ورسالته. فما أحوج المؤمن لهذه الآية عندما يراد على دينه أو تعرض له معصية: قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. ثم قال الله بعدها: من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. الفوز العظيم هو أن تنجو في ذلك اليوم العظيم. قال النبي عليه الصلاة والسلام لصحابته: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. فسئل عنه عليه الصلاة والسلام فقال: الرياء. إذا كان النبي عليه الصلاة والسلام يخاف على قلوب الصحابة من الرياء، فكيف بقلوبنا أحبابي في الله؟ ذكر الله عز وجل في سورة الأنعام 18 نبيا، ثم أخبر عنهم أنهم لو أشركوا بالله عز وجل لحبط عنهم ما كانوا يعملون. قال الله: ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. قال النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث القدسي عن الله: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. كل الناس يريدون الأمن، والأمن من أكبر نعم الله. قال الله عز وجل: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. بالتوحيد والإيمان والبعد عن الشرك والعصيان تنال الأمن التام في الدنيا والآخرة، والاهتداء التام في الدنيا والآخرة. أمن في قلبك وفي حياتك وفي دنياك وآخرتك، واهتداء في الدنيا هداية إلى الصراط المستقيم، وهداية في الآخرة إلى مساكنك في جنات النعيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. كلما زاد إيمانك زاد أمانك.
في سورة الأنعام أوضح الله عز وجل لنا صراطه المستقيم، وبين لنا أحكامه وشرعه القويم، وأمرنا أن نذكر وأن نكون من المتذكرين. فإذا طبقنا هذه الآية في حياتنا أصبحنا من أولياء الله في الدنيا، وكنا من أهل جنات النعيم. قال الله عز وجل: وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. من أراد دار السلام فعليه أن يتمسك بالإسلام. ما أكرم الله وما أرحم الله. يقول الله عز وجل في سورة الأنعام: من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قال أهل العلم: ويل لمن غلبت آحاده عشراته. ما معنى هذا الكلام؟ السيئة إذا كانت تكتب ب1 والحسنة إذا كانت تكتب ب10 ومع ذلك غلبت سيئاته حسناته فهو من أهل الشقاء. من هم بحسنة فلم يعملها كتبت حسنة، ومن هم بحسنة فعملها كتبت له 10 ويضاعف الله لمن يشاء. ومن هم بسيئة فتركها لله كتبت حسنة، ومن هم بسيئة فعملها كتبت سيئة واحدة. فلا يهلك على الله إلا هالك، والمحروم الذي تغلب آحاده عشراته. تميزت سورة الأنعام بأسلوبين عظيمين: أسلوب التقرير وأسلوب التلقين. أما أسلوب التقرير الذي يقرر الله عز وجل فيه وحدانيته وعظمته وأنه مستحق للعبادة جل وعلا، نجد هذه الآيات تبدأ بعبارة هو التي وردت في هذه السورة أكثر من 30 مرة تدل على الخالق الحكيم المدبر. ومن هذه الآيات: وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وأما أسلوب التلقين الذي يعلمه الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم في دحض شبه المشركين، نجد هذه الآيات بدأت بكلمة قل لدحض شبه المشركين. ومن هذه الآيات: قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.